جمعة شو بتعرف تلعب ألعاب؟ لا علمنا. الغميضة فقط. تعرفي الغميضة ولا ما أنت تعرف؟ رح تجيب لي الجلطة، معك خبر؟ لا لا، بعيد الشر عنك والله. طب شو بتعرف ألعاب أنت يعني بحياتك أنتوا تعلمتوها أنتوا وصغار غير الغميضة؟ تعلمني إياها. شو بتعرف؟ لمغين. نعم؟ لمغينة. شو يعني؟ ها حوجي. شو يعني لمغينة؟ طب ما هو أنت لازم فهموها تشرح لي بلمغ. عشان أفهم شو يعني لمغينة. اجبدي اجبدي. جبدي جبدي okay. نو اسمها؟ دومينو. ايه. دومينو بس؟ دومينو بس. مثلا ما بتعرف فرضا أوليما البعيرة. بعيرة؟ تعرفي البعيرة؟ تلي من اللي دار. بعيرة؟ ايه. توفقنا. بعيرة بعر الكرة الأرضية، الكرة الأرضية بعرة. يعني انت ما لعبتي في حياتك. لا أنا يعني هاي حجرة ورقة مقص، إنه نحن ثلاثة مع، يعني نحن اثنين مع بعض مثلا. أو بتعرف أنا عرفت شلون نعملها. يا وانا ما لعبتش هذه الامور في صغري، انا لعبت البعيرة، لعبت اوليما، لعبت البالو كورة، لعبت الزانودة، لعبت القريد. هذا هما الصوالح اللي لعبتهم انا. لعبنا الغميضة. او انا ancien modèle، ما كي كيما انتي. شو هذا؟ انا ancien modèle. شو يعني ancien modèle؟ Guys word. تسمعي بالجيل الذهبي ولا ما تسمعي به؟ جيل chicken nuggets يعني. Chicken nugget. هي البيلولة.